الصفار أو الصفري أسماء تطلق على واحد من أشهر طيور الصيد اللي يستهدفها الصياد محليا وإقليميا. حديثنا هنا عن الصفار الذهبي الأوراسي الذي يعتبر غالبا في المرتبة الثانية بعد حمامة السلحفاة الأوروبية القمري مهاجر. أطلق عليه علماء البيئة الصفار الذهبي الأوراسي لأن مواطنه تمتد من أوروبا حتى آسيا الوسطى، ومعنى أوراسي أوروبي آسيوي. تبلغ أعداده في البرية ما بين 18 مليون حتى 32 مليون صفار ذهبي أوراسي عالميا حسب بعض المواقع المهتمة بالحياة الفطرية، وهو من الطيور غير المهددة بالانقراض حيث أن أعداده في تزايد نسبي. طائر مهاجر منتظم للقارة الإفريقية حيث يقضي فصل الشتاء هناك هربا من الشتاء القارس في مواطنها الأوراسية بحثا عن النهار الطويل والغذاء الوفير في القارة السمراء. يبدأ الهجرة وقت مغيب الشمس، وهو من الطيور نادر الهجرة في النهار بسبب خوفه من الطيور الجارحة. مواطن تكاثره هي الغابات والأودية ذات الغطاء النباتي الكثيف، وهو طائر يكتمل نموه الجنسي بعد عامين من تفريخه، وفي موسم تزاوجه يضع الصفار الذهبي من 3 حتى 6 بيضات، ويفقس البيض بعد 16 يوم، وتغادر الصغار العش بعد 18 يوم تقريبا. هو من الطيور المتنوعة في نظامها الغذائي حيث أنها محبة للفواكه وتلتهم اليرقات واللافقريات والبذور. يعتبر الصفار الذهبي الأوراسي من الطيور المعمرة نسبيا حيث أن متوسط عمره يبلغ ما بين 8 سنوات حتى 10 سنوات. تبلغ أنواع طائر الصفار 30 نوع متعددة الألوان والأحجام. نستعرض منها على سبيل المثال الصفار الذهبي الإفريقي شبيه للأوراسي باختلاف نسبي في لون الجناح ومساحة الريش باللون الأسود حول العين، وهو طائر غير مهاجر ويستوطن القارة الإفريقية. الصفار الذهبي نحيف المنقار يتميز بخط أسود من الريش يمتد من العينين حتى مؤخرة الرأس، ويستوطن هذا النوع فيتنام وميانمار وبنغلاديش، وهو طائر غير مهاجر. الصفار الذهبي أسود الرأس طائر غير مهاجر وتمتد مواطنه من الهند حتى كمبوديا. الصفار الأخضر يعتبر أكبر أنواع طيور الصفار ويتميز بلون أخضر داكن ويستوطن قارة أستراليا. تعددت ألوان وأحجام ومواطن هذا الطائر عالميا، وأغلب مواطنها هي شرق ووسط آسيا. وظل الصفار الذهبي الأوراسي الوحيد القادر على الهجرة من هذه الأنواع، وأكثر أنواع طيور الصفار شهرة. تمتد مواطن الصفار الذهبي الأوراسي من أوروبا حتى آسيا الوسطى مثل ما هو واضح باللون الأحمر. اللون الأحمر هي موطنها الرئيسي، اللون الأخضر هي مناطق عبوره وقت الهجرة لإفريقيا والعكس، أما اللون الأزرق فهي المناطق التي يهاجر لها في إفريقيا. كانت هذه القصة الكاملة لطائر الصفار الذهبي الأوراسي. مصادرنا من المواقع العالمية وكتب متخصصة بالطيور أنصح بقراءتها. نراكم بالحلقة القادمة مع طائر الكرك السنجابي الشهير بالرهو. كان معكم عادل عوجان، في أمان الله.